سلام، مرحبا بكم في قناتي قناة أم زينة الجزائرية. اليوم حبيت نشارك معكم هذه الوصفة طارت للتختولات بمذاقين: الشوكولا والفاني. هنا عندنا ليمول تاع لا طارت كما راكم تشوفوا، هذا يتنحى القاع تاعو، والاخرى تاع والمول الاخر تاع قلب اللوز. ما كانش اي بيت جزائري يكون عنده السنيوه هذه تاع قلب اللوز. اللي ما عندوش السنيوه هذا يقدر يدير مول واحد اخر. نبداو على بركه الله. هنا عندنا 125 غرام زبده، هنا عندنا سكر كلاص، زوز مغارف سكر كلاص، وعندنا رشه ملح ولافاني، وعندنا نص كاس لاتاي، وعندنا الفرينه باش نشيحو وبيضه منساوهاش. نبداو على بركة الله. الزبدة تكون على حرارة الغرفة. انا يا نسيتها في الفريجيدير، جبتها وبديت نخدم فيها شويه. تعيي كي تعود في الفريجيدير تعييكم، بصح كي تعود طريه على برات ليه تخدموها. هاكو تشوفوا فيا. هنا العظمه، حطيت العظمه والزبده، وهنايا نخليهم يعودوا كريم. هاكو تشوفوا فيا كي ولات من الفريجيدير شويه تعي. نضيفوا لها السكر كلاص، زوز مغارف ونص. اللي يحب يديرها حلوه يدير 3 مغارف حتى 4 مغارف. انا كي ولات الكريمه حلوه ما نقدرش ناكلها حتى من لا طارت تكون حلوه، لا بات تكون حلوه والكريمه حلوه شويه. هنا نخلطوا مليح السكر كلاص مع البيضه و125 غرام زبده. نضيفوا لها نص كاس زيت تاع كاس لاتاي. تجيكم هشيشه، تجي هايله، جربوها والله ما تندموا. هاكو تشوفوا الزبده كي تعود شويه جامده تعيي. نكملوا نضيفوا رشه الملح هذيك، ومن بعد نضيفوا لافاني، ونبداو نشيحوا بالفرينه. نخلطوا مليح كما راكم تشوفوا. خلطوه باش تعود كريمي. راهي غبنتني شويه كي ولات الزبده كانت في الفريجيدير وبديت خدمت بها. كي تعود في حراره الغرفه تعود عادي، تعود لكم كريمي. بس حنا دوك مع نضيفوا الفرينه وتبدا تعدل. نبداو نضيفوا فيها حتى ما نديروها ما هي يابسه ما هي جاريه، باه تحكم منا مليح وتجي مبسه وتجي هشيشه كأنكم ديروا في صابلي. راني نضيف الفرينه. ما حبيتش نقص، حبيت نعت لكم الطريقه بتفاصيلها. والله ما تندموا عليها، راح تعودوا مدمنين عليها. تحبوا ديروها في الكيسات صغار، تحبوا كيما بغيتو نتوما ديروها طارطه، ديروها في الكيسات كيما بغيتو. راهي مازالت شويه جاريه، نسيت نضيفه. راني نخدم عادي، ماني قاعده نزوق، ماني قاعده حبيت تتفرجوا كامل بالتفاصيل، ماني حبيت نقص والو.
هاي بدات شويه تلملي، نزيدوا لها شويه، نزيدوا نعاودوا نلمو، ما نعجنوش. هاكا تشوفوا فيا كيفاش قاعده شغل نحل فيها. هاي العجينه بدات تلملنا، بدات تعود ما هي جاريه، ما هي عاصيه، ما هي يابسه كما راكم تشوفوا. هنا شويه كشغل جاتني جاريه شوي. نزيد لها غير شويه فرينه. دوك هي بعد كي ترتاح تزيد ما تبقاش كيما هكا، دوك تطلق، ما تبقاش متماسكه خلاص. ها كيما راكم تشوفوا راهي العجينه تاعنا صايره، راهي واجده. نخليوها ترتاح ومن بعد نروح نحلوها في المول تاعنا، نخليوها ترتاح في المول. هاي ليكم. هنا العجينه تاعنا بعد ما ارتاحت، حبيت ان نحطها في المول باش نروح للكريمه تاعنا. حبيت نحلها هكا، ولا تحبوا ديريكت تحطوا العجينه وتبداو تقرصوها بيديكم في المول. كما راكم تشوفوا حليتها. نجيبوا المول تاعنا، حبيت ان نحطها ساعه تكسرت لي، وليت نخدم فيها بيدي. حتى ما هيش يعني حاجه كبيره ولا مشكل. بركا نعدلها بيدي ونعدلها الحواف تاعها باش يجيو كامل متناسق ومريقل في نفس المستوى كامل. كيما راكم تشوفوا راني نعدل في الحواف بيجيو في نفس المستوى باش تجينا لاطار تاعنا باهيه كي طيب، تجي شابه، ما يكونوش الحواف تاعهم مكسرين. كيما راكم تشوفوا نكملوا نعدلوا الوحده تاع اللاطار تاعنا في المول، ومن بعد نعاود نرجع لكم ان شاء الله.
هاي ليكم بعد ما عدلتها. دركا نثقبوها باش ما تستنفخناش، باش نحطوها طيب. هاي ليكم هنثقبوها، ونجيبو المول الثاني ونديروا له نفس العملية. راح نحطو ديريكت ونقرصوها في المول. بعد ما نعدلوهم نحطوهم يطيبوا ونعاودو نرجعو للكريمة تاعنا. هاهم ليكم نثقبوها هي ثاني، نحطوهم يطيبوا ونروحوا نبداو في الكريمة تاعنا. هنا عندنا نص سيطرة حليب، عندنا هنايا بيضة، عندي 2 مغارف كبار نشا، عندي 4 معالق سكر، وعندنا مغرف زبدة. نبداو نحطو غير شوية حليب، نزيدوله البيضة، نفقصو فيها البيضة، نفقصو البيضة تاعنا، نخلطها مليح كما راكم تشوفوا. نخلطه مليح، نضيفو النشا تاعنا، نضيفو السكر، نخلطوهم مليح كما راكم تشوفوا. هذه مغرف، هذه 2، هذه 3، وهذه 4. نخلطوهم، نزيدو نضيفو النشا تاعنا 2 مغارف، نخلطوهم مليح. انا جاي لخطر ماكش باه كي نحطوه على النار العظام ما يطيبلناش. هذوما 2 مغارف تاع نشا، نخلطوهم مليح
باش العظمة هذيك كي نحطو يطيب لنا الكريمة تاعنا ما يطيب لناش البيض. احنا نقولو عظمة الناس الشرق، وكاين اللي يقول بيضة. سامحوني اذا ما فهمتونيش في البيضة والعظمة. ومن بعد نزيدو الحليب تاعنا ونحطوها على النار طيب. راني مجربة معاكم الكريمة هذه في واحد طارطة سابقة، راكو تلقاوها، ثم اذا ما فهمتوهاش وما كانش اللي ما يفهمهاش الا المبتدئات اللي ما يعرفوش، اللي يحبوا يتعلموا، راهي حاجة سهلة. خلاه كريم باتيسير عادي ما فيها حتى حاجة. نسيت نقول لكم راني مدايره في النشام دايره فيها معاه لافاني، راني نسيت. بعد ما طابت هاي ليكم نزيد لها مغرف زبده. كما راكم تشوفوا ضفت لها مغرف، قسمتها على زوز، بخاطر هذه كريمه نديروا لها شوكولا وكريمه الاخرى فاني. هنا الشيكولا اللي كانت عندكم، هنا عندي ماكسة نزيد لها باش تجينا مذوق بنين. ما حبيتش ندير الكاكاو، حبيت ندير الطول الشيكولا ذائبة سائلة. نخلط هنا، نضيفو الشيكولا كما راكم تشوفوا، نخلطو مليح. هنا كما راكم تشوفوا جبت الفاكهة، هنا حبة جينا قسمتها لدي طرانش
نجيبو معاه عندي زوز حبيبات بنان باش نديكوريو بيها لاطار تاعنا. الجود منه موجود، لا ما يهمكش انك ديري كيفي ولا واش يكون عندك ديكوري به. راني جبت ليطار تاعنا، شوفوا كيفاش طابت، شوفوا جات شابه، جات باهيه، جات مليحه تهبل. هذه ثاني كيما غادي نديرها شوكولا والاخرى لافاني. عندنا الكريمه تاعنا بعد ما بردت راح نجبدوها ونزيدوا لها كريم شانتي، نطلعوا لا كريم شانتي هنا باش تجينا بنينه. نزيدو في تاع الشوكولا ونزيدو كريم شانتي في الكريمه تاع لافاني. بعد ما نكملو راح نعاود نرجع لكم ان شاء الله. راهي كريمه تاعنا تاع الشوكولا راهي واجده، راهو نضاعف الحجم تاعها من الكريم شانتي، نحطوها في لاطار تاعنا كيما راكم تشوفوا. جات بنينه، ريحتها طالعه تشهي. هنا عندي كريم شانتي مطلعه وحدها، هي مجرد اني راح نزين بها برك. التزيين كما حبيتوا تزينوا نتوما، انا حبيت ندير شويه كريم شانتي ومعها بنان وهكذا. شهيتكم في الجنة حباباتي، نكملوا التزيين وبعد نعاودوا نرجعوا لطارت الفاني.
عليكم بعد ما كملنا لها تزيين بسيط، كل واحد وش يحب كيفه يزين. نروح ونرجعوا للكريم تاعنا تاع لافاني وندير له كريم شانتي باش نطلعوه. انا مدايره 2 مغارف كبار كريم شانتي. نطلعوا الكريم. راهي بنتي على الشيكولا تعود ترعد. رانا نطلعوا هنايا بالكريم، الكريمه تاعنا بالكريم شانتي. هنا بعد ما وجدت لنا الكريمه تاعنا تاع اللافاني نبداو نحطوها في لاطار تاعنا. كما راكم تشوفوا بعد ما نحطوا الكريمه راح نروحوا للتزيين. كما راكم تشوفوا هذا وش كيفاه درناها عادي سامبل. هذه هي ممكن نحطوها في الفريجيدير تجمد لنا. حبيت نزيد لها شويه بنان جاتني شغل فارغه. درك بعد ما نكملوا نحطوا البنان تاعنا نحطوه في الفريجيدير تبرد. وانا عندي مازالت عندي الكريمه تاع الشوكولا والكريمه تاع لافاني، وحبيت ندير كؤوس
كؤوس تاع الكريمة تاني راهي وصفة هايلة. الكريمة بنينة والكيسان أبهى وأبهى. راح نجيبو الكيسان ونديرو كل شي قدامكم. هاوليكم هنا عندي ماكاو، هنا عندي كيسان، اي كيسان تحبوا تستعمليهم. عندي هنايا الكريمه لافاني، زدت لها كريم ديسير تاع ذوق كراميل. عندنا السيرو هذاك تاع العرس، صبيته في الكيسان باش يعطيو منظر كيما راكم تشوفوا. زدتهم نخلطوهم بالباتر. راني نكمل في السيرو او الكراميل. هنا نجيبو الباتر ونخلطوه مليح باش يعطينا ذوق هائل. نخلطو في الكريم فاني تاعنا كريم ديسير. كيما راكم تشوفوا هاي الكريمه تاعنا ولات واجده خالصه. كما راكم شفتوا حطينا الكريمه تاعنا في الكؤوس. ورايحين نجيبوا الكاطو تاعنا ماكاو، نخصوه في القهوه ونحطوه في الكيسان كطبقه ثانيه. نحطوه في الكيسان كامل. بنة روعة، بنة هايلة لا تقاوم والله. جربوها والله ما تندموا، راح تعودوا مدمنين على لي تارتولات ولا طارطة تارتولات. اول كيسان التحلية. دوكا نكملوا الكاطو تاعنا ومن بعد نروحوا للكريمه تاعنا نحطوها ونلتقي في التقديم ان شاء الله. سلام، رانا ولينا. شوفوا كيفاه جاو الكيسان، جاو بنان، جاو هايلين. وشوفوا لي تاخت تاعنا كيفاه جاو ولا اروع. هاكو هاوليكم جاو هايلين. شوفوا لا تاخت تاعنا فاني وشوفوا لا تاخت تاعنا تاع الشوكولا. دوك نقسمو ونشوفوا هنايا شويه اللي راهي تاع لافاني كي ولات كبيره مازالت سخونه شويه ما بردتليش مليح، بصح تاع الشوكولا كي ولات صغيره والمول تاعها خفيف ايبا جمدت. بصح نعتلكم انا كل التفاصيل ما ندرق عليكم والو. ها هي ليكم، ها هي
راهي شويه قلت لكم الكريمه ما خليتهاش اي سخونه، مازالت شويه سخونه. راح نعدل لكم كيفاش. هاي تشوفوا راهي تتفتت، ها كيما راكم تشوفوا، والله بنه هايله. هاوليكم لا طارت دو شوكولا. راكم تشوفوا كيف قاعده تتفتت. هاوليكم شوفوا هاي جامدة، شوفوا كي نقسموها، والله بنا لا تقاوم، روعة. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه من الوصفات، والى الملتقى ان شاء الله في وصفة جديدة ان شاء الله.